السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا باحسن صحه وعافيه ان شاء الله وبخير وعلى خير. اليوم البنات غنتقاسم معكم وصفه جديده وفيديو جديد. كنتمنى تعجبكم وصفه اليوم ويعجبكم الفيديو ان شاء الله. وصفه اليوم البنات اللي غنتقاسم معكم فغادي نشوفوا فيها كيفاش نعتنيو باليدين عنايه يوميه، بما ان اليدين فهما اكثر عرضه العوامل الخارجيه. فهاد الوصفه كتساعد على الرطوبه والتنعيم ديال اليدين. المهم اول حاجه البنات غادي نتقاسم معكم وهو مقشر لليدين اللي غادي يكونوا فيه مكونات ساهلين ماهلين ومكونات متوفرين في كل بيت. اول مكون البنات لهذا المقشر فكاين هنايا عندي السكر سنيده ولا السكر الخشن، كاين عندي صابون سائل، اي صابون يكون متوفر عندكم البنات سائل، سواء يكون ديال الاواني ولا ديال الاستحمام. هنا كاين عندي البنات عصير الحامض، ممكن انكم ديروا تا زيت الاساس ديال الحامض الا كان متوفر عندكم. وهنا البنات كاين عندي كابسوله ديال فيتامين او. نبداو على بركه الله في تحضير الوصفه. فهنايا كنجيب واحد الاناء كنضيف فيه 3 المعالق ديال السكر الخشن، 3 ولا 4 على حساب الكميه اللي باغيين تستعملوا نتوما. كنضيف عليهم البنات الصابون. ممكن انكم توجدوا حتى واحد الكميه تكون وفيره يعني كثيره وتبقاو تستعملوها. مكونات البنات بساط وما نبخلوش على يدياتنا، لان يدياتنا هما مساكن اكثر عرضه كما قلت لكم العوامل الخارجيه، سواء الماء سواء البرودويات، اشعه الشمس، يعني بزاف العوامل اللي كتاثر لنا على الايدين ديالنا. وبعض الحوايج اللي كيخليو حتى التجاعيد يكونوا في الايدين ديالنا. فانا كنضيف 2 معالق ديال الحامض. بالنسبه انا دائما كنكرر هاد الحاجه. بالنسبه للناس اللي عندهم حساسيه من الحامض ممكن انهم يستغناو عليه. وكنزيد البنات فيتامين او، يعني فيتامين او تا راه مهم سواء للبشره او لليدين. كنحركوا البنات هذا الخليط مزيان. هانتوما البنات كي ولا صافي، وكنبداو نفركوا به الايدين ديالنا. نرجع لكم الايدين. فدائما كنلقاو ان الايدين هما يعني اكثر عرضه لاشعه الشمس. كتلقى اليدين كيكونوا اكثر اسمرار من البشره. صافي كناخذوا هذا المقشر وكنفركوا به اليدين ديالنا. كنبقاو نفركوا به مزيان اليدين. صافي البنات بعد ما كنفركوا به هذا المقشر اليدين ديالنا من بعد كنغسلوهم. وغادي نتقاسم معكم الطريقه الثانيه ولا الوصفه الثانيه كيفاش نخليو يدياتنا يكونوا ناعمين. فدابا البنات انا غسلت اليدين ديالي، فهانتوما يعني راه كتكون واحد النتيجه زوينه، واخا راه يدي واكلين الدق بالشمس وتماره، ولكن كنحاول ما امكن انني نعتمد على الوصفات الطبيعيين باش تكون واحد النتيجه ونعاون يدي، لانني راه دائما الواحد كيكون في الماء الخدمه بزاف د الحوايج وبزاف د العوامل الخارجيه كتاثر على الايدين. المهم حاجه واحده اخرى البنات باش ما تنساوش هذا المقشر، لان كيكون عنايه يوميا، يعني انكم تستعملوه يوميا.
من الاحسن انكم تحطوه في واحد البلاصه اللي تكون باينه باش ما تنساوش. مثلا انا دائما كنحطو حدا في المطبخ حدا لافابو، باش غير نكمل الغسيل ديال المواعن كنستعمل المقشر. بالنسبه للبنات الترطيب ولا التنعيم ديال اليدين، فانا البنات كنستعمل زيوت طبيعيه. هو فعلا كاين بزاف الكريمات ممكن ان الواحد يعتمد عليهم، ف يعني شركات ولا محلات تجاريه فمتوفره بزاف الكريمات، لكن انا كنفضل اننا نستعمل الحوايج اللي كتكون طبيعيه. فهنا كاين عندي البنات زيت الكوك. زيت الكوك مهم سواء للبشره ديال الايدين ولا البشره ديال الوجه. وعندي هنا زيت اللوز. هنا البنات كاين عندي زيت الكريسيلين، هو مفيد جدا جدا لليدين. فكنخلط هذا كبر من القرعه. كنخلط هاد الزيوت كنديرهم في واحد القرعه. كنحاول ما امكن انني ندير واحد الكميه اللي تكون متوازنه ما بين الزيوت، وكنضيف عليهم زيت الكريسيرين اللي مفيد ومفيد بزاف لليدين. فانا خلط الزيوت البنات، يعني ضروري من التحريك على حساب الزيوت باش تندمج مع بعضياتها. فكنضيفوها على اليدين ديالنا وكنديروا بطبيعه الحال واحد المساج، ضروري المساج باش هاد الزيوت تدخل في الجلد ديال اليدين وتكون واحد النتيجه. فهاد الوصفه هذه ولا هاد الزيوت هادو ضروري يا البنات، يعني يوميا انكم ديروها. حتى هي بحال المقشر، حطوا المقشر في بلاصه اللي تكون باينه لكم. فهانتوما البنات يعني راه كتكون واحد النتيجه اللي هي رائعه وكتكون زوينه بزاف. المهم حاجه اخرى البنات اللي ناكد عليها وضروري انكم ديروها، ملي كتستعملوا البنات الباقي ديال الشمس للوجه ديالكم، فضروري ما ديروا حتى اليدين ديالكم باش يحميها من اشعه الشمس ماشي اشعه الشمس. المهم وصلت للنهايه ديال الفيديو. ما تنسوش البنات بارطاجيو الفيديو مع حباباتكم وصحاباتكم باش تعمل فائده. كنتمنى لكم الصحة والسلامة. دمتم في رعاية الله، وإلى ملتقى آخر بإذن الله.